في شيء كل ما بنحطه بالمي بموت، شو هو؟ شو هو؟ شيء كل ما نحطه بالمي بموت. بموت. كل العالم بتستعمله بالصيفية، أكثر شيء بيستعملوه، بكون ضيقهم خلقهم. حدا يغششنا. شو غششك؟ هين السؤال والله. وانت بتستعمليه. أنا بستعمله؟ ايه بالصيفية كثير بتستعمليه. ما بعرف. الله يخليكي، شو بستعنيك بصديق يعني؟ اعطيني. طيب هون الامور يعني، ليكي هو بس يكون في شوب كل العالم بتستعمله. والله في شيء كل ما تحطه بالمي بموت. شو؟ انت بتستعمله. بني ادم. بني ادم؟ انت بتستعمله؟ ايه، واكثرية العالم بيستعملوه بالصيف، اوقات بيوجع. صابون؟ صابون بموت بالمي؟ الصابون بموت بالمي؟ ايه ممكن يموت بالمي. لا لا لا. يا خيي 90% من العالم بيستعملوه بالصيف اكثر شيء. بموت بموت بموت. المي؟ المي؟ المي بتموت؟ شو خلص بعد الفاصل بنعرف. ماشي. في شيء بس تحطه بالمي بموت. ما بعرف. بموت. عم كل العالم بتستعمله بالصيفية وأوقات بيوجع. ما بعرف. شو ما بتعرف عم؟ والله والله العظيم أوقات بيوجع. شو؟ ما بعرف. أوقات ما بتنام الليل من وراه. عم سهل لك الأمور. ما بعرف ما بعرف. هو ما بموت إلا أكثر شيء بالصيفية بموت. ما بعرف. شو ما بتعرفه عم؟ خي ما بعرف يعني. لا بدك تعرفه، الله يخليك بدك، والله العظيم بدك تعرفه، مهضوم كثير. أنت بتستعمله، كل العالم بيستعملوه. البرغش. برغش بتموت بس توقع بالمي؟ ايه بتموت. كيفك؟ رواق الحمد لله. معلم، في شيء كل ما بتحطه بالمي بيموت، شو هو؟ شيء كل ما بحطه بالمي بيموت؟ ايه بتحطه بالمي بموت، بينتحر. انت بتستعمله، كل العالم بيستعملوه. النار. النار؟ ايه. نار؟ نار. بتموت النار بالمي؟ لا بتطفي. طيب خبرة خبرية، كل العالم بيستعملوه بالصيف. كل العالم بيستعملوه بالصيف. ايه. شو؟ شو بعرفني انا؟ بعيد، انت مش انت اللي بتستعمله؟ لا. انت بتستعمله. لا. والله العظيم انت بتستعمله. طب شو هو؟ انت اكثر انسان بتستعمله. هو عم يسألك. شو؟ ويلي شو مضيع الوقت. ما ضيعته. اول حرف. اول حرف ما في خبرك. ما في خبرك. لك شو ما فيك تخبرني، انت بتستعمله. لك يا خيي شو بعد الفاصل. بعد الفاصل. في شيء كل ما تحطه بالمي بموت، شو هو؟ الحب. الحب؟ حب تحطه بالمي بموت؟ ايه بيموت. بتشربه ولا بتحطه بالمي؟ لا بحطه بالمي. لكن اللي بيستعملوه العالم كله يعني بالصيفية أكثرية الناس 90% بيستعملوه، أوقات بيوجع. شو هو؟ يا أخي أنت شو جاوبت؟ طيب غششني. نغششك؟ ماشي رح لك شو هو؟ الضمير؟ لا قول له للعالم، قول للعالم. ما بعرف، أنا قلت لك الحب. ما أنت قلت الحب، معقول ايه؟ الضمير؟ خلاص أنا قلت لك اللي عندي الحب. بعد الفاصل. في شيء، في شيء بس نحطه بالمي بموت، بينتحر. شو بنحطه بالمي بينتحر؟ بينتحر بموت. أنا بنتحر. أنت؟ بالمي. أنت بالمي بتنتحر؟ إذا فتت بالمي بنتحر. عم تمزح. والله. بس هو مش بني آدم. شو هو؟ مش بني آدم، بني آدم فوت بالمي بينتحر. إيه بس هو منه بني آدم. شو؟ شو قل لي؟ يلا قل لي. والله أنا إذا فتت بالمي بنتحر يا bro. أنت؟ إيه. خلص هو قرر إذا هو فات بالمي بينتحر. يعني هو هذا جوابه. شو بدي أقول لك؟ إيه. شو بتقول لهم لأهلك اليوم بالسودان؟ أهلي؟ إيه. أنا بسلم عليهم كثير. شو على مين بتسلم؟ لأهلي، ومشتاق لهم كثير. إذا هم هلا بشوفوني هن عم بيشوفوك. أنا بقول لهم لبنان. إيه. خلوها على الله. بس حنوا علينا شوية بس. ماشي. أنا بقول لها لأمه كل عام وأنت بخير وعقبال 100 سنة، وإن شاء الله قريبا بتشوفيه بالسودان. إن شاء الله يا رب. شو؟ إن شاء الله يا رب، لكن مستحيل. وشو بتقول لهم لأخواتك؟ أخواتي بسلم عليهم كثير أنا ومشتاق لهم والله العظيم. اوعكم تقصوا شيء منا، هو بتخلوا له إياهم، ماشي؟ يلا. اوعى تقصوا شيء bro. حسون. في شيء كل ما بتحطه بالمي بدوب، يعني بدوب؟ لا ما بدوب، بموت، شو هو؟ بموت سمكة. سمكة؟ رح ارجع اعيد لك السؤال لتركز منيح. في شيء بس تحطه بالمي بموت. السمكة بتموت بالمي؟ لا. ايه شو هو؟ لبسان. لبسان؟ ايه. عم تمزح. بعدين قل لي شو هو، الله يخليك. لا شيء بس تحطه انت بتستعمله، كل العالم بيستعملوه. صابونة. صابونة؟ ايه. انت بتعرف انه نسبة العالم 90% بيستعملوه بالصيف؟ لا مو بالصيف كمان. ايه بموت، بموت دغري دغري بموت. لا ما شو هو هيدا؟ شو؟ والله ما اعرف. ركز، كثير هين السؤال. شو هو؟ شو هو؟ في شيء بس حطوه بالمي بموت، شو هو؟ والله ما شو هو؟ عجزت يا اخي. عجزت؟ ايه. بعد الفاصل. في شيء بس حطه بالمي بموت. في شيء بس حطه بالمي بموت. بموت. كل العالم بتستعمله، و90% بالصيف بيستعملوه. 90% بالصيف بيستعملوه. شو؟ لك ما تخلي حدا يكذب عليك، جاوب قناعاتك انت، احكيها من قناعاتك. من قناعاتي. ايه. شو؟ كل كلهم عم بيكذبوا عليك والله العظيم، لهلا ما حدا قالها مزبوطة. لا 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 لا. شو؟ صراحة ما عندي فكرة. ليك وبيوجع كمان. ايه يعني بعد الاوقات بيوجع. ايه ايه بيوجع بعد الاوقات. انت بس تستعمله بوجعك؟ إيه بعد الاوقات ايه بيوجع يعني بصراحة. واي ميلة؟ يعني بينيمك ما بيقيم، والله بينيم ما بيقيم، بينيمك 3 ايام بخليك تكون مريض. سهلت لك الامور انا. ايه بس وين بيوجعك اكثر شيء؟ يعني براسك، بالراس فوق والله. مش بيوجع. مش من راسك. صدق؟ لا والله عم بحكيك جد. شو؟ كيف بدك سهلت لك الامور؟ في شيء بس تحطه بالمي بموت. بموت. ليك ما بتعرف، رح اهون السؤال عليك. بيستعملوه العالم بالصيفية، و90% من العالم، اوقات بيوجع، اوقات ما بينيمك الليل. ما غيره، شو بعرف؟ شو هو ما غيره؟ شو هو قل؟ لا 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 ما في شيء، لا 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 والله، اوقات بيوجع وما بينيمك الليل. و90% من العالم بيستعملوه بالصيفية. بكونوا مشوبين. بكونوا مشوبين؟ انت برأيك هيك بكونوا مشوبين؟ بيناتنا عم، اذا كانوا مشوبين شو بيعملوا ليبوردوا؟ شو بيعملوا؟ شو هو اللي بتكبه بالمي وبموت؟ شو هو اللي بكبه بالمي؟ ايه بموت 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 بموت. شو هو اللي بتكبه بالمي وبموت؟ معقول تكون النفسية؟ أو الضمير. شو أو الضمير؟ غيره غيره. شو؟ ما بعرف. ما بتعرف؟ خلاص؟ لا والله. بتكبه بالمي وبموت. ما لك خلص. أسهل سؤال بالعالم وأنت بتستعمله بالصيفية. بالصيف سهلت كمان. الأمور عليك. ايه هو أكثر شيء بموت بالصيف. هو أكيد منه شيء عايش يعني. هو بموت أكثر شيء بالصيف كثير، وكل العالم بتستعمله بالصيف. كل العالم بتستعمله بالصيف. ايه كل العالم، كل أكثرية يعني 90% من العالم بيستعملوه بالصيف وبموت دغري سريع بالموت. سهلت دور عليك؟ سهلتها بس ما بعرف ليش مش عم تخطر على البال. خلص بعد الفاصل. في شيء بس تحطيه بالمي بموت، شو هو؟ بس تحطيه بالمي بموت. نعم؟ بس حطه بالمي بموت؟ بموت بموت، بينتحر. بهونك السؤال. كل العالم بتستعمله بالصيفية. كل العالم بتستعمله بالصيفية، بس يكون أخلاقها ضيقة بتستعمله. والله العظيم. تلج. نعم؟ تلج. تلج؟ برافو عليك. تلج. ميرسي كثير لك. شكرا. ميرسي كثير لك، برافو. في شيء كل ما بتحطه بالمي بموت. ثلج. ثلج؟ لا مش ثلج. لكن شو؟ لا لا انت قالوا لك اياها غلط، انا متاكد قالوا لك اياها غلط. مأكد انت؟ ايه في شيء غير الثلج، بموت يا زلمه. بموت بموت؟ ايه بموت. بموت سكتة قلبية دغري بموت. شو سكتة قلبية؟ شو اللي بتحطه بالمي وبيموت دغري؟ بموت ايه، بس حطه بالمي بموت. سمكة؟ سمكة؟ ولا ما السمكة بتعيش. السمكة بتعيش. شو؟ نار. نار؟ ايه النار بتموت ايه بالمي صح. النار بتطفي. بتطفي النار. ماشي. والثلج بدوب. ماشي. وقلبي داب. خلص رح ربحه انا الثلج. قالت لها اياها زعبرت منيح هيك، ما انا لفرجيكم العالم هلا اكتشفت وهي خافت تطلع معي بالحلقه يعني. ثلج. والله طلعت ذكية. شو طلعت؟ ثلج. ثلج.